منذ تأسيسها عام 1870 كانت دويتش بانك مؤسسة لا تعرف الخوف، تتقدم بجرأة حيث تتردد البنوك الأخرى، لكن هذه الجرأة جاءت بثمن باهظ، فمن التعامل مع الحزب النازي إلى تمويل صفقات دونالد ترامب، سلكت دويتش بانك طريقاً مظلماً مليئاً بالمخاطر والأسرار. في الثمانينيات تحول البنك إلى عملاق عالمي، حيث توسع إلى أسواق لندن ونيويورك، ولكن مع وصول متداولين أمريكيين عدوانيين لإدارة قسم الاستثمار، تحولت الثقافة الداخلية إلى سباق محموم للثراء السريع. لم يعد الأمر يتعلق بخدمة العملاء، بل بتحقيق الأرباح بأي ثمن. أصبح المديرون التنفيذيون مدمنين على الفوز، واعتبروا أن أي وسيلة مبررة طالما كانت الصفقة مربحة. لكن هذه الأيام الذهبية للجشع لم تدم طويلاً. مع زيادة الضغوط الحكومية والتحقيقات في تجاوزات البنك، انهارت القلعة التي بنوها. وفي عام 2014 أصبح انتحار المدير التنفيذي بيل بروكسميث رمزاً صارخاً لثقافة الجشع المدمرة التي ابتلعت البنك من الداخل. هذا الملخص الصوتي لكتاب الأبراج المظلمة لديفيد إنريك يكشف التاريخ المظلم والصادم لبنك دويتش بانك، أحد أقوى المؤسسات المالية في العالم. مرحبا بكم في قهوة وكتاب. إذا كنتم تبحثون عن محتوى ملهم ومفيد، فنحن هنا لنقدم لكم أفضل ما لدينا. نقدم نصائح حول التنمية الذاتية ومراجعات للكتب والكثير من المحتوى المثير الذي سيساعدكم في تحقيق أهدافكم. لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. قبل أن نبدأ، اذكر لنا من أي بلد تشاهدنا لنبدأ هذه الرحلة الممتعة. البداية المظلمة. منذ لحظة تأسيسها اختارت دويتش بانك طريقاً محفوفاً بالمخاطر، حيث ارتبطت بعلاقات مشبوهة مع شخصيات ومؤسسات لا تلامسها البنوك الأخرى. في سبتمبر 1883 وصل قطار فاخر يحمل شخصيات بارزة إلى بلدة جولد كريك في مونتانا. في استقبالهم كان هنري ويلارد، مهاجر ألماني تحول إلى قطب سكك حديدية. كانت شركته قد شاركت في بناء سكة حديد ترانس كونتيننتال، وكان ويلارد هناك لتثبيت الوتد الأخير في حفل رمزي. بجانبه وقف جورج فون سيمنز، ممثل دويتش بانك البالغ من العمر 13 عاماً والذي مول المشروع. لكن وراء الأضواء والاحتفالات كانت الحقيقة قاتمة، فبعد أسابيع فقط من الحفل أعلنت شركة ويلارد إفلاسها، وخسر المستثمرون بما فيهم دويتش بانك أموالهم. ومع ذلك رفض ويلارد تحمل المسؤولية، بينما كان يعيش في قصر فاخر بناه بأموال القروض في مانهاتن. الرسالة هنا واضحة. منذ البداية اختارت دويتش بانك التعامل مع الشخصيات المشبوهة والمؤسسات التي تتلاعب بالثقة. بعد عودته إلى ألمانيا حاول ويلارد استعادة علاقته مع سيمنز، وعلى الرغم من الخسائر الفادحة التي سببها استقبله سيمنز وأصبحا صديقين مقربين. وفي عام 1886 أرسل سيمنز ويلارد مرة أخرى إلى الولايات المتحدة للبحث عن فرص استثمارية جديدة. لفترة نجحت الخطوة، وأصبح دويتش بانك ممولاً رئيسياً لشبكة السكك الحديدية الأمريكية. لكن طبيعة ويلارد المتهورة عادت لتظهر، وأفلست شركته الجديدة، وبالطبع تهرب مرة أخرى من تحمل المسؤولية. من النجاح إلى المشاركة في الجرائم. على الرغم من فشل ويلارد، استمر دويتش بانك في النمو، مدعوماً بالثورة الصناعية في أوروبا. بحلول عام 1913 أصبح سادس أكبر بنك في العالم، ولكن مع صعود هتلر إلى السلطة عام 1933 انغمس البنك في واحدة من أحلك الفصول في تاريخه. أصبح دويتش بانك الممول الرئيسي للنظام النازي، وكان دوره لا يقتصر على التمويل فقط، بل شارك في جرائم الحرب، حيث ساعد في تحويل الذهب المسروق من ضحايا الهولوكوست إلى نقد، بما في ذلك حشوات الأسنان التي انتزعت من الضحايا. كما مول البنك بناء معسكر أوشفيتس والمصنع الذي أنتج غاز سيكلون بي المستخدم في غرف الموت. ما بعد الحرب، العودة من الرماد. بعد الحرب العالمية الثانية وقع المقر الرئيسي لدويتش بانك في برلين تحت السيطرة البريطانية.
وبسبب الديون الألمانية لبريطانيا من الحرب العالمية الأولى، كان من مصلحة البريطانيين إعادة بناء بنك قوي لإنعاش الاقتصاد الألماني. وهكذا، على الرغم من إدانة مدير البنك خلال الحرب هيرمان إيبس بجرائم حرب، تم تخفيف عقوبته، وعاد لقيادة البنك مرة أخرى بحلول عام 1956. التحول الكبير. بحلول عام 1970 احتفل دويتش بنك بمرور 100 عام على تأسيسه. كان البنك رمزاً للقوة الألمانية، حيث بنى برجين ضخمين يسيطران على أفق فرانكفورت، وأطلق عليهما السكان اسم الديون والائتمانات. لكن التغيير الكبير كان على الأبواب، حيث بدأ البنك في التحول من مؤسسة ألمانية بحتة إلى عملاق عالمي محملاً بمزيد من المخاطر والأسرار. هذه ليست مجرد قصة عن بنك، بل قصة عن الطموح الذي تحول إلى جشع، وعن الثمن الباهظ للنجاح بلا ضمير. فهل يمكن لدويتش بنك أن تتعلم من ماضيها، أم أن دورة الجشع ستستمر؟ التحول نحو النظام المالي الحديث وتغيير ثقافة الشركة. مع تحول دويتش بنك نحو النظام المالي الحديث، شهدت ثقافة الشركة تحولاً جذرياً أيضاً. في عام 1987 تولى ألفريد هيرهاوزن قيادة البنك، حاملاً معه رؤية طموحة لتحديث المؤسسة، مستلهماً الابتكارات المالية التي شهدتها المملكة المتحدة والولايات المتحدة والاقتصادات المزدهرة التي نتجت عنها. قام هيرهاوزن بخطوة جريئة في عام 1989 بشراء بنك مورغان غرينفيل البريطاني للاستثمار مقابل $1,500,000,000. كانت هذه الصفقة أكبر عملية استحواذ على بنك استثماري في التاريخ، مما وضع دويتش بنك على مسار جديد نحو التميز العالمي. مع مرور الوقت، تبعت قيادات أخرى في دويتش بنك نهج هيرهاوزن، وبدأت في تبني النموذج الأنجلو أمريكي في العمل المصرفي. وعندما فاز بنك جولدمان ساكس الأمريكي بعقد مرموق لخصخصة شركة دويتش تيليكوم، أصبحت الرسالة واضحة: إذا كان وول ستريت قادماً إلى ألمانيا، فلا بد لألمانيا أن تذهب إلى وول ستريت. لتسهيل هذا التحول، جلب دويتش بنك فريقاً من المتداولين الأمريكيين المتمرسين المتخصصين في ابتكارات مالية جديدة ومحفوفة بالمخاطر، مثل المشتقات المالية. الرسالة الرئيسية هنا هي إن تحول دويتش بنك نحو النظام المالي الحديث لم يقتصر فقط على الأدوات والتقنيات، بل شمل أيضاً تغييراً عميقاً في ثقافة الشركة. في هذا السياق برز اسم إدسون ميتشل، الذي بدأ حياته المهنية المتواضعة محاسباً في مزرعة في ولاية مين، ليتحول إلى نجم لامع في وول ستريت. كان ميتشل شخصية كاريزمية، يعمل بجد ويجيد تحقيق التوازن بين العمل والترفيه. كان محبوباً من موظفيه ومحترماً من رؤسائه، وكان أفضل أصدقائه بيل بروكسميث، حيث شكل ثنائياً ناجحاً في بنك ميريل لينش في شيكاغو، وأصبحا خبراء في سوق المشتقات المالية الناشئ. المشتقات المالية، وهي منتجات تستمد قيمتها من أصل آخر، كانت تعتبر في ذلك الوقت ابتكاراً مالياً يساعد المؤسسات والعملاء على حد سواء، مثل أجهزة الصراف الآلي أو القروض العقارية طويلة الأجل. لكن بنوك وول ستريت بدأت تستخدم هذه الأدوات للمضاربة المالية التي كانت في جوهرها أشبه بالمقامرة. ومع ذلك أصبحت هذه العمليات مربحة للغاية، وتحول ميتشل وبروكسميث إلى شخصيات شهيرة في عالم المال. وضع ميتشل نفسه لقيادة جهود دويتش بنك للعب دور محوري في الأسواق المالية العالمية من مكتبه في لندن، وباستخدام ميزانية ضخمة بلغت $2,000,000 استقطب فريقه القديم من ميريل لينش، وضاعف عدد الموظفين في غضون 18 شهراً فقط. كما أقنع بروكسميث بالانتقال إلى لندن بعرض راتب سنوي ضخم يتكون من 7 أرقام. غير الأمريكيون ثقافة الشركة من نهج اتخاذ القرارات المحافظ والقائم على الإجماع إلى نهج المغامرة والجرأة الذي يشبه ثقافة الكابوي الأمريكي النمطية، حتى أن هؤلاء المقاتلين الماليين تلقوا تدريباً على نطق اسم البنك بشكل صحيح، حيث كانوا يخبرون الناس أنهم يعملون في دويتش بنك. كما غرس الأمريكيون في دويتش بنك ثقافة وول ستريت المعاصرة،
حيث أصبح الهدف الجديد هو تحقيق أكبر قدر ممكن من الأرباح الفردية. بالنسبة للمصرفيين، الرغبة في جني الأموال أمر متوقع بالطبع، وهو مقبول حتى داخل المؤسسة طالما هناك قوة موحدة تضمن أن الجميع يعملون في نفس الاتجاه. لكن مع مرور الوقت أصبحت هذه الثقافة الجديدة مصدراً للتوتر والصراع داخل دويتش بانك. بدأت المخاطر تتراكم وبدأت العواقب تظهر بشكل واضح، ومع ذلك تظل قصة تحول دويتش بانك مثالاً مثيراً للإعجاب على كيفية تغيير الابتكار والقيادة الجريئة مسار مؤسسة عريقة، حتى وإن كانت التحديات والمخاطر جزءاً لا يتجزأ من هذه الرحلة. تحول السلطة وازدياد المخاطر. مع تحول مركز الثقل في دويتش بانك نحو قسم الاستثمار، بدأ البنك في تبني ممارسات أكثر جرأة وأقل التزاماً بالأخلاقيات. وعلى الرغم من شعبيته الكبيرة داخل البنك وراتبه المرتفع، قرر بيل بروكسميث التقاعد في عام 2000، مدعياً رغبته في قضاء المزيد من الوقت مع عائلته. لكن الحقيقة كانت أكثر تعقيداً، فقد بدأت الثقافة المتغيرة داخل البنك تؤثر عليه سلباً، مما دفعه إلى اتخاذ هذا القرار. التحول الكبير: استحواذ دويتش بنك على بنكرز تراست. كان أحد المحفزات الرئيسية لهذا التحول هو استحواذ دويتش بنك على بنكرز تراست، البنك الأمريكي العريق الذي كان يعاني من مشاكل كبيرة في التسعينيات. من ناحية، كشفت التحقيقات أن صفقات المشتقات المالية التي كان يعقدها بنكرز تريست كانت تخدع العملاء بشكل صارخ. ومن ناحية أخرى، كان البنك معتاداً على عقد صفقات محفوفة بالمخاطر، مثل منح قرض غير مضمون بقيمة 100 مليون دولار لدونالد ترامب، والذي لم يسدده أبداً. إدسون ميتشل، أحد القادة البارزين في دويتش بانك، كان يعتقد أن شراء بنك استثماري أمريكي هو الطريق الأمثل لتعزيز مكانة البنك في وول ستريت. واقترح ميتشل شراء بنكرز تراست على الرغم من تحذيرات بعض المطلعين الذين كانوا قلقين من شراء بنك يعاني من مشاكل مؤسسية عميقة. في عام 1998 أتم دويتش بانك صفقة شراء بنكرز تراست مقابل 10 مليارات دولار، وكانت النتائج مذهلة. قبل الاندماج، كان قسم الخدمات المصرفية الاستثمارية في دويتش بانك يساهم بنسبة 29% من أرباح البنك، ولكن بعد عام واحد من الصفقة ارتفعت هذه النسبة إلى 85%. الفساد ينتشر. قروض ترامب والممارسات المشبوهة. إلى جانب صفقة بنكرز تراست، بدأ نوع آخر من الفساد ينتشر داخل دويتش بانك. أصبح متداولو البنك على استعداد لتمويل مشاريع رفضتها مؤسسات إقراض أخرى، بما في ذلك مشاريع دونالد ترامب العقارية. بحلول منتصف التسعينيات، كان ترامب قد تخلف بالفعل عن سداد قروض بقيمة ملايين الدولارات لدى بنوك أخرى، مما جعله شخصية غير مرغوب فيها في قطاع التمويل. ومع ذلك التقى ترامب بتاجر دويتش بانك مايك أوفيت، الذي قرر منحه قرضاً بقيمة 125 مليون دولار، ثم قرضاً آخر بقيمة 300 مليون دولار بموافقة المقر الرئيسي للبنك. بعد أن غادر أوفيت البنك، أصبح ترامب عميلاً لدويتش بانك من خلال جاستن كينيدي، ابن القاضي في المحكمة العليا أنتوني كينيدي. هذه الصفقات أظهرت مدى استعداد البنك لتحمل مخاطر كبيرة، حتى مع العملاء الذين كانت سمعتهم المالية مشكوكا فيها. نكسة وجودية. وفاة إدسون ميتشل. في عام 2000 واجه قسم الاستثمار الطموح في دويتش بانك نكسة وجودية عندما لقي إدسون ميتشل البالغ من العمر 47 عاما حتفه في حادث تحطم طائرة. ترك ميتشل فراغا كبيرا في قيادة البنك، وبدأ سباق محموم لملء هذا الفراغ. تم اختيار أنغ سان سو تيشي، أحد أتباع ميتشل، ليكون خليفته، ومع ذلك كانت قيادة سوتيشي أكثر إثارة للجدل، حيث أصبحت ممارسات البنك أكثر قذارة من أي وقت مضى. التحقيقات والممارسات المشبوهة. عندما بدأت لجنة الأوراق المالية والبورصات الأمريكية التحقيق مع دويتش بانك في عام 2001، حاول البنك التأثير على المحققين بعروض الثراء والمجد، وتم إسقاط القضية في النهاية، مما أثار تساؤلات حول نزاهة التحقيق. الخلاصة: ثمن الطموح.
قصة دويتش بانك هي قصة طموح غير محدود تحول إلى ممارسات خطيرة وفاسدة، من شراء بنكرز تريست إلى تمويل مشاريع دونالد ترامب المشكوك فيها. أصبح البنك مثالاً صارخاً على كيف يمكن للجشع أن يقود مؤسسة مالية عريقة إلى الانحراف. ومع ذلك تظل هذه القصة درساً قوياً عن أهمية الحفاظ على الأخلاقيات في عالم المال، حيث يمكن للنجاح أن يكون قصير الأجل إذا تم تحقيقه على حساب المبادئ. دويتش بانك وعلاقته بترامب. عندما يلتقي الطموح بالمخاطرة، قصة دويتش بانك ودونالد ترامب. في عالم المال والأعمال، حيث الحذر هو القاعدة الأولى والنجاح يتطلب حسابات دقيقة، كان هناك استثناء واضح في العلاقة بين دويتش بانك ورجل الأعمال الأمريكي المثير للجدل دونالد ترامب. هذه العلاقة لم تكن مجرد صفقات مالية تقليدية، بل كانت درساً قوياً حول كيفية اتخاذ القرارات الجريئة التي قد تكون محفوفة بالمخاطر. طموح بلا حدود. لم يكن دونالد ترامب شخصية اعتيادية في عالم العقارات. رغم تاريخه المالي الذي شهد إفلاسات متعددة وتاريخاً طويل من التخلف عن سداد الديون، كان ترامب يتمتع ببراعة غير مألوفة في جذب الأضواء وإقناع الآخرين بتمويل مشاريعه الطموحة. لكن هذا التاريخ المثير للجدل لم يمنع دويتش بانك، أحد أكبر البنوك العالمية، من التعامل معه. فالبنك الذي كان يسعى لتحقيق نمو سريع في السوق الأمريكية رأى في ترامب فرصة لا يمكن تفويتها. كان المسؤول عن ملف ترامب في البنك جاستن كينيدي، يمثل النهج الجديد والمغامر لدويتش بانك، فقد دعم طلبات ترامب المالية الكبيرة وشاركه حتى في حفلاته الليلية في مانهاتن. وفي عام 2005 جاءت الصفقة الكبرى، قرض بقيمة 640 مليون دولار لبناء برج فاخر في شيكاغو. كان ذلك القرض بمثابة رهان كبير على رجل يعرف بتقلباته المالية، ولكنه أيضاً يمثل فرصة لتحقيق أرباح هائلة. صفقات تحت الأضواء. ترامب لم يكن مجرد عميل عادي، كان يعرف كيف يستخدم العلاقات العامة لصالحه. عندما احتاج إلى تمويل لمنتجعات ترامب للفنادق والكازينو المتعثرة، وعد المصرفيين في دويتش بانك بقضاء عطلة نهاية أسبوع في نادي الجولف الخاص به في فلوريدا إذا نجحوا في جمع التمويل. وبالفعل نجحوا في بيع سندات بقيمة 485 مليون دولار، ووفى ترامب بوعده وأرسل طائرته الخاصة لنقلهم إلى بالم بيتش. لكن بعد عام واحد فقط أعلن ترامب إفلاسه، مما أدى إلى خسائر كبيرة للمستثمرين الذين اشتروا تلك السندات. ومع ذلك لم يظهر ترامب أي ندم، بل قال بكل ثقة: لا أعتبر هذا فشلاً، بل هو نجاح. الجانب الآخر من العلاقة. بالنسبة لدويتش بانك، كانت العلاقة مع ترامب مزيجاً من الفوائد والمخاطر. من جهة، كان ترامب يساعد البنك في تعزيز وجوده في السوق الأمريكية، خاصة وأنه أصبح نجماً تلفزيونياً معروفاً. ومن جهة أخرى، كانت ممارساته المالية غير التقليدية تمثل تهديداً مستمراً. لكن الأزمة الحقيقية جاءت مع الأزمة المالية العالمية في عام 2008. في ذلك الوقت كان ترامب مديناً للبنك بمبلغ 334 مليون دولار، ولم يكن لديه نية لسدادها. استخدم محاموه بند القوة القاهرة، وهو بند غامض يستخدم عادة في حالات الكوارث الطبيعية، زاعمين أن الأزمة الاقتصادية كانت بمثابة إعصار أو زلزال، وبالتالي فإن العقد لاغٍ. لم يتوقف الأمر عند هذا الحد. بعد أيام قليلة رفع ترامب دعوى قضائية ضد البنك، متهما إياه بممارسات إقراض مفترسة، وطالب بتعويضات بقيمة 3 مليارات دولار. كانت تلك القشة التي قصمت ظهر البعير. قرر دويتش بانك إنهاء علاقته مع ترامب، على الأقل في ذلك الوقت. الدرس المستفاد. قصة دويتش بانك ودونالد ترامب هي درس عميق حول أهمية التوازن بين الطموح والحذر. فالبنك برغبته في تحقيق النمو السريع وضع نفسه في موقف محفوف بالمخاطر من خلال التعامل مع شخصية مثل ترامب. وفي الوقت نفسه تظهر القصة كيف يمكن للعلاقات الشخصية والتسويق الذكي أن يكونا أدوات قوية في عالم الأعمال. في النهاية تبقى هذه القصة مثالاً على أن القرارات غير المدروسة مهما كانت مغرية
يمكن أن تؤدي إلى عواقب وخيمة، وهي تذكرنا بأن النجاح الحقيقي لا يتحقق فقط من خلال الطموح، بل من خلال التخطيط الحكيم والالتزام بالمبادئ الأخلاقية. هل كانت هذه العلاقة مجرد صفقة مالية أم درسا في فن المخاطرة؟ ربما تكون الإجابة هي مزيج من الاثنين. دويتش بانك والأزمة المالية العالمية. نجا دويتش بانك من الركود الكبير بفضل الحظ والمناورات، ولكن على أي تكلفة؟ في عالم المال والأعمال تتوالى القصص التي تجمع بين النجاح والفشل، بين الذكاء المالي والمخاطرة غير المحسوبة. وبينما يروى تاريخ البنوك الكبرى، يبرز دويتش بانك كمثال حي على كيف يمكن للحظ والمناورات أن تحمل مؤسسة ضخمة عبر أعاصير الأزمات الاقتصادية. لم يكن هناك الكثير من التفاهم بين أنغ سان سو تشي وجو أكيرمان زعيمي دويتش بانك في تلك الفترة. فبينما كان أكيرمان ينتقد جين خلف الكواليس معتبرا إياه غير لائق لتولي القيادة، كان جين يرى نفسه محور العمل الشاق الذي يدفع البنك للأمام، بينما يتجول أكيرمان في حفلات العشاء الفاخرة. ومع ذلك كان لديهما نقطة مشتركة واحدة: قدرتهما على تحقيق الأرباح بأي ثمن. لكن هذه العقلية كانت لها آثارها الجانبية. لم يكن جين قائدا ملهما أو مديرا مسؤولا. كان معروفا بشخصيته الصارمة، حيث يصرخ على مرؤوسيه ويستهجن أي اختلاف في الرأي. بالنسبة له ولفريقه، الغاية كانت تبرر الوسيلة دائما. لم يكن يهتم كيف تأتي الأموال طالما كانت تتدفق. هذه الفلسفة كانت السبب الأساسي في نجاة البنك خلال أزمة اقتصادية هائلة كانت ستؤدي إلى انهيار العديد من المؤسسات المالية الأخرى. كيف استعد دويتش بانك لأزمة الركود الكبير؟ قبل أزمة الركود الكبير كانت البيئة الاقتصادية مثالية لتحقيق الأرباح. أسعار الفائدة كانت قريبة من الصفر، مما سمح للبنوك باقتراض مليارات الدولارات تقريبا دون تكلفة. كل ما كان عليهم فعله هو الاستثمار في أصول تحقق عوائد أعلى من الفائدة المستحقة. دويتش بانك تحت قيادة جين وأكيرمان اتبع استراتيجية خطيرة وغير مسبوقة. نسبة الأصول المقترضة إلى رأس المال بلغت 50-1، وهي نسبة عالية للغاية بالمقارنة مع معظم البنوك التي كانت تتراوح بين 20-1. هذا النهج المحفوف بالمخاطر ظل مستداما طالما استمر الاقتصاد في النمو، وهو ما حدث في السنوات الأولى. بحلول عام 2007 أصبح دويتش بانك أكبر بنك في العالم، حيث بلغت أصوله تريليون دولار، ما يعادل تقريبا حجم الاقتصاد الألماني بأكمله. أقنع أكيرمان وجين نفسيهما بأن نجاح البنك كان نتيجة براعتهم وليس مجرد حظ. عندما ضربت العاصفة، لكن الأمور بدأت تتغير في أغسطس عام 2007 أثناء مؤتمر سنوي في برشلونة. كان جين يبدو متوترا بشكل غير عادي. هو وفريقه كانوا يشعرون بعلامات واضحة على عاصفة اقتصادية قادمة. في لحظة ربما أنقذت البنك، أمر جين فريقه ببيع أكبر مراكزهم المحفوفة بالمخاطر في سوق الإسكان الأمريكي. كان القرار حاسما ومفصليا. بينما كان الاقتصاد العالمي ينهار، بدا أن دويتش بانك قد نجا بأعجوبة، لكن العاصفة لم تكن بهذه البساطة. عندما بدأت الخسائر تتكشف، اضطر جين إلى طلب المساعدة من شخص يعرفه جيدا: بيل بروكسميث، أحد الخبراء الماليين البارزين الذين كانوا قد تقاعدوا مؤخرا. وافق بروكسميث على تقديم يد العون، ليس لأن لديه ولاء للبنك، بل لأنه كان يشعر بالملل من التقاعد. النجاح المخفي خلف الظل. في نهاية المطاف، كان دويتش بانك هو البنك الوحيد الذي أعلن عن تحقيق أرباح خلال فترة الركود الكبير، أو على الأقل هكذا بدا الأمر. الحقيقة كانت أكثر تعقيدا، فقد قام متداولو البنك بتعديل الحسابات لإخفاء حقيقة أنهم ما زالوا يحتفظون بكميات كبيرة من المشتقات السامة، مخفيين بذلك خسائر بمليارات الدولارات. لكن كما يقول المثل: لا يمكن إخفاء الشمس بالغربال. هذه الخسائر لن تبقى مخفية إلى الأبد. فعلى الرغم من نجاح البنك في تجاوز الأزمة مؤقتا، إلا أن التداعيات الأخلاقية والمادية لهذه المناورات ستلاحقه لسنوات طويلة.
الدرس المستفاد: قصة دويتش بانك هي درس قوي في أهمية الموازنة بين المخاطرة والاستدامة، فالنجاح المبني على الحظ والمناورات قد يؤدي إلى النجاة المؤقتة، ولكنه لا يمكن أن يكون أساساً مستداماً للنمو الحقيقي. في عالم المال والأعمال يجب أن تكون القيادة مسؤولة، وأن تكون القرارات مدروسة، وأن تكون النزاهة هي الأساس. هل نجا دويتش بانك حقاً، أم أنه فقط أجل حتمية الانهيار؟ الإجابة تكمن في المستقبل، لكن القصة تؤكد أن الحظ قد يساعدك اليوم، لكنه لن يكون كافياً غداً. بيل بروكسميث والانهيار الداخلي. قصة بيل بروكسميث: الصراع من أجل النزاهة في عالم المال والأعمال. عندما تأسس دويتش بانك، كان بيل بروكسميث واحداً من أبرز الشخصيات التي ساهمت في بناء هذا العملاق المالي. لكن مع مرور الوقت ومع تزايد الضغوط التنظيمية والمشاكل الداخلية، شعر بروكسميث بالاغتراب المتزايد عن العمل الذي ساعد في تأسيسه. كانت هذه الرحلة مليئة بالتحديات الأخلاقية والقانونية، وتحولت إلى درس عميق حول كيفية أن تصبح ضحية للنظام الذي شاركت في بنائه. الأبواب المغلقة تخفي الحقيقة. في عام 2013 بدأ المنظمون يكشفون ما كان يحدث خلف الكواليس داخل دويتش بانك. خلال الأشهر الثمانية الأولى من ذلك العام فقط، تلقى البنك 5777 طلباً للحصول على معلومات، بمعدل طلب واحد كل ساعة تقريباً. لم يكن الأمر مجرد فضول تنظيمي، بل كان دليلاً واضحاً على وجود مشكلات خطيرة. واحدة من القضايا البارزة كانت تحقيق بريطاني يتعلق باحتيال ضريبي ضد البنك، ولكن بدلاً من إصلاح الأمور، اتخذ البنك قراراً غريباً: نقل العمليات المشبوهة إلى ألمانيا. عندما أجبر المنظمون الألمان البنك على التوقف، كان الضرر قد تم بالفعل. 250 مليون دولار قد خدع بها الحكومتان البريطانية والألمانية. صحوة المنظمين. بدأ المنظمون يشعرون بالإحباط من كونهم ينظر إليهم كجهات تنظيمية ضعيفة، خاصة عندما يتعلق الأمر ببنوك كبيرة لديها مليارات الدولارات لتدفع الغرامات البسيطة. لذلك قرروا تغيير استراتيجيتهم. بدأت الغرامات تتضاعف لتصل إلى مليارات الدولارات، مما أظهر رسالة واضحة: لن يتم التسامح مع السلوك غير القانوني بعد الآن. بروكسميث: صوت النزاهة في بيئة ملوثة. كان بروكسميث دائما يحاول إيقاف الممارسات التي تتراوح بين الجرأة غير المسؤولة والمخالفات القانونية الصارخة، ومع ذلك كان جهده يقابل إما بالتجاهل أو السخرية العلنية. في عام 2009 تحدى بروكسميث أحد المتداولين الشباب الصاخبين في نيويورك، تيري ديكسون، بسبب صفقاته المحفوفة بالمخاطر. لكن بدلاً من الاستماع إليه، أصبح بروكسميث هدفاً للسخرية من قبل فريق ديكسون. النتيجة: خسائر فادحة بلغت 541 مليون دولار. وأثارت هذه الصفقات علامات استفهام خطيرة لدى المنظمين: الإهانات الشخصية والمهنية. في عام 2012 تعرض بروكسميث لإهانة شخصية جديدة عندما رفض المنظمون الألمان ترقيته مرتين لأسباب سياسية. تم تعيينه في مجلس إدارة فرع أمريكي غامض للبنك، والذي كان بمثابة غرفة خلفية للصفقات المشكوك فيها، بما في ذلك القروض الممنوحة لدونالد ترامب. عندما بدأ بروكسميث عمله الجديد، صدم بما وجده: فوضى تكنولوجية عميقة، ومتداولون لا يبالون بوجود المنظمين. كان عليه أن يواجه مهمة مستحيلة: تنظيف هذه الفوضى الهائلة. الانهيار النهائي. أصبح قسم الاستثمار في دويتش بانك الذي بناه بروكسميث مع صديقه الراحل إدسون ميتشل مصدراً رئيسياً للمشاكل. وفي الوقت نفسه بدأ المنظمون الأمريكيون والبريطانيون يستهدفونه شخصياً في تحقيقات حول سوء الإدارة. استدعوا تسجيلاً لمكالمة هاتفية اعترف فيها بأن البنك كان يتجنب مليارات الدولارات من الضرائب. شعر بروكسميث بأنه محاصر، مجبراً على الدفاع عن مؤسسة لم يعد يؤمن بها. في يناير 2014 وضع حداً لمعاناته الشخصية والمهنية. انتحر وترك رسائل انتحار مؤثرة موجهة إلى عائلته وإلى أنغ سان سوتشي. دروس من القصة:
قصة بروكسميث ليست مجرد حكاية عن فشل شخصي، بل هي درس قوي عن أهمية النزاهة في عالم المال والأعمال. إنها تذكير بأن حتى أكثر المؤسسات شهرة يمكن أن تنهار إذا فقدت بوصلتها الأخلاقية، كما أنها دعوة للتفكير في كيفية تعاملنا مع الضغوط عندما نجد أنفسنا في بيئات غير صحية. بيل بروكسميث كان بطلاً نزيهاً في نظام مليء بالفساد، وعلى الرغم من نهايته المأساوية، فإن نضاله يبقى شهادة على الشجاعة اللازمة لمواجهة الأنظمة الفاسدة، حتى عندما تكون التكلفة شخصية للغاية. استقالة أنغ سان سو تشي وبداية عصر جديد. نهاية حقبة وبداية جديدة. قصة محاسبة وإعادة هيكلة في دويتش بانك. في عالم المال والأعمال، تكون اللحظات الحرجة غالباً نقطة تحول تعيد تعريف المؤسسات. واحدة من تلك اللحظات كانت استقالة أنغ سان سو تشي، التي جاءت كنذير لعصر جديد من المحاسبة وإعادة الهيكلة في دويتش بانك. كان هذا البنك العملاق الذي كان يوماً ما رمزاً للقوة المالية والتأثير العالمي يواجه أزمات متتالية هددت وجوده. بعد وفاة بروكسميث، أحد الأعمدة الأساسية للبنك، ترك الأمر إلى جين وكبار المسؤولين الآخرين لاتخاذ قرارات صعبة بشأن مستقبل البنك. لكن غياب اليد الثابتة جعل الأمور أكثر تعقيداً. المشاكل التنظيمية المتزايدة بدأت تخيف المستثمرين، ووصل سعر السهم إلى أدنى مستوياته على الإطلاق. بدا أن النفق طويل ومظلم، ولا نهاية واضحة للأزمة. بحلول عام 2015 كان دويتش بانك محاصرا بأكثر من 7,000 قضية قانونية معلقة في جميع أنحاء العالم، مع مليارات الدولارات من الغرامات التي تلوح في الأفق. عندما فرضت غرامة أخرى بقيمة 2.5 مليار دولار، اختار جين تجاهل الموضوع. خلال مكالمة مع مجلس الإدارة، كان رد فعل أعضاء المجلس صادماً. لم يكن هذا القائد هو الشخص الذي يمكن الوثوق به في الأوقات الصعبة. شعر جين بالكتابة على الجدار واستقال في نفس العام. بداية التغيير. استقالة جين لم تكن نهاية الأزمة، بل كانت إشارة إلى أن البنك بدأ أخيراً في مواجهة مشاكله الخطيرة. ومع ذلك استمرت الخسائر المالية في التراكم. أصبح واضحاً للصناعة أن دويتش بانك لم يكن يستحق ما كان يدعيه. مليارات الدولارات من أصول البنك كانت مرتبطة بالمشتقات المالية، والتي أصبحت عديمة القيمة تقريباً بعد انهيار عام 2008. المستثمرون بدأوا في الفرار بمعدلات مقلقة، مما أدى إلى انخفاض سعر السهم بشكل غير مسبوق. وفي عام 2015 ضربت وزارة العدل الأمريكية البنك بغرامة قياسية بلغت 7 مليارات دولار بسبب احتيال المستثمرين. كانت هذه أكبر غرامة تفرض على بنك في التاريخ، وأصبح من الواضح أن إعادة هيكلة شاملة وجذرية كانت ضرورية إذا أراد البنك الاستمرار. قيادة جديدة، رؤية جديدة. في عام 2018 قرر مجلس الإدارة التحرك بحزم. تم تغيير القيادة واختيار كريستيان سيفينغ كرئيس تنفيذي جديد. كان سيفينغ ألمانياً ذو ملامح شبابية، وكان قد عمل في البنك منذ أيام المدرسة الثانوية. قبل عقود حذر سيفينغ من ابتعاد دويتش بانك عن تراثه كبنك ألماني محافظ. الآن أوصى بتقليص قسم الاستثمار بشكل جذري، وهو القسم الذي كان إدسون ميتشل قد صممه على غرار شركات لندن ونيويورك. تم تخفيض القوى العاملة بنسبة 20%، وكانت هذه خطوة مؤلمة لكنها ضرورية. الصراعات المستمرة. لكن حتى مع هذه الجهود لم تنتهي مشاكل البنك. أصبح دويتش بانك معروفاً في الولايات المتحدة، ولكن لأسباب خاطئة. فرع البنك في موسكو كان المكان المفضل للأوليغارشية الروسية الذين لديهم ما يخفونه. في عام 2014 اكتشف المحققون الحكوميون عملية غسيل الأموال، وفي عام 2017 كشف الصحفيون القصة للجمهور. علاوة على ذلك، عادت العلاقة المعقدة بين دويتش بانك ودونالد ترامب لتطارد البنك. كانت هذه العلاقة مصدراً إضافياً للتوتر والتدقيق. رسالة الأمل. رغم كل هذه التحديات، فإن قصة دويتش بانك ليست مجرد قصة انهيار. إنها قصة عن كيفية مواجهة الأزمات والبحث عن طريق للخروج منها.
لقد كانت السنوات الأخيرة درسا قاسيا للبنك وللعاملين فيه، لكنها أيضا فرصة لإعادة البناء والتغيير. اليوم يقف دويتش بنك على مفترق طرق. هل سيتمكن من استعادة مجده السابق؟ وهل ستكون إعادة الهيكلة كافية لمواجهة التحديات المستقبلية؟ الإجابة تكمن في قدرته على التعلم من أخطائه والالتزام بالتغيير الحقيقي. في النهاية، القصة ليست فقط عن بنك، بل عن أهمية الشفافية والمحاسبة في عالم الأعمال. فهي تذكرنا بأن حتى أكبر المؤسسات يمكن أن تسقط إذا فقدت بوصلتها الأخلاقية، وأن النجاح الحقيقي يأتي فقط من خلال العمل الجاد والالتزام بالقيم. قروض دويتش بانك ودورها في وصول ترامب إلى الرئاسة. العلاقة المعقدة بين ترامب ودويتش بانك قصة مثيرة عن المال والسلطة. في عالم مليء بالصفقات المذهلة والتحالفات الغريبة، تبرز قصة العلاقة بين دونالد ترامب ودويتش بانك كواحدة من أكثر القصص إثارة للاهتمام في تاريخ الأعمال والسياسة الحديثة. هذه العلاقة لم تكن مجرد صفقة مالية تقليدية، بل كانت نافذة للتحولات التي قادت ترامب إلى البيت الأبيض. بداية العلاقة: مشاكل قانونية ومفاوضات. بدأت الحكاية عندما استمرت المشاكل القانونية لدويتش بانك مع ترامب حتى عام 2010. في ذلك الوقت وافق البنك على إعفائه من دفع 40 مليون دولار كسعر ثابت، وهو مبلغ أقل بكثير مما كان عليه الدين الحقيقي الذي بلغ حوالي 300 مليون دولار. على الرغم من أن هذا الإعفاء جلب الابتسامة إلى وجه ترامب، إلا أنه لم يكن يملك المال الكافي لسداد باقي الدين. هنا بدأت علاقة جديدة تتشكل بمساعدة شخصية مؤثرة. جارد كوشنر، صهر ترامب في ذلك الوقت، قدم له مصرفيته الشخصية روزماري فريبليش التي كانت تعمل لدى دويتش بانك. بدأت فريبليش مسيرتها المهنية في بنك إسرائيلي متخصص في غسيل الأموال، واشتهرت بجلب عملاء كبار للبنوك التي عملت بها. شعرت فريبليش بالإثارة عند فكرة ضم ترامب إلى قائمة عملائها، وبدأت تدفع الصفقات للأمام بحماس. طلب ترامب منها قرضاً بقيمة 50 مليون دولار من القسم الخاص بدويتش بانك لسداد ما كان مديناً به لقسم الاستثمار. وبفضل حماسها لتحقيق النجاح، تم تنفيذ الصفقة بنجاح، رغم أنها كانت خطوة غير مسبوقة في تاريخ البنك. دور دويتش بانك في صعود ترامب السياسي. الرسالة الرئيسية هنا هي أن ملايين الدولارات من القروض التي قدمها دويتش بانك، بالإضافة إلى الهالة الشرعية المرتبطة باسم البنك، ساعدت ترامب بشكل كبير في تحقيق طموحاته السياسية. في السنوات التالية دعم البنك ترامب في شراء ملعب جولف في ميامي واستئجار مبنى تاريخي في واشنطن العاصمة، والذي تحول لاحقاً إلى فندق ترامب انترناشيونال الفاخر الواقع على بعد بضعة أحياء فقط من البيت الأبيض. لم يتوقف الدعم عند هذا الحد، فقد منح البنك ترامب معدلات فائدة منخفضة للغاية، وبدأ في تقديم قروض وخطوط ائتمان لعائلته أيضاً. وفي عام 2015 عندما أعلن ترامب ترشحه للرئاسة الأمريكية، ظل دويتش بانك إلى جانبه، حيث أصبح مصدراً مهماً لتمويل حملته الانتخابية. في منتصف الحملة طلب ترامب من فريبليش قرضاً آخر لإعادة تمويل ملعب الجولف الخاص به في ميامي، وكانت الإجابة مرة أخرى نعم. استخدام العلاقة سياسياً. لم يكن الأمر مجرد دعم مالي، فقد استفاد ترامب سياسياً أيضاً من ارتباطه بدويتش بانك. عندما واجه اتهامات بأنه منبوذ في العالم المالي، رد ترامب بإشارات إلى علاقته الوثيقة مع البنك، وأحال الصحفيين إلى فريبليش التي ادعى خطأ أنها الرئيسة التنفيذية للبنك. هذا الاستخدام الذكي للعلاقة المالية زاد من قوة صورته العامة، وساعد في تعزيز مكانته كرجل أعمال ناجح قادر على إدارة الاقتصاد الأمريكي. بعد الانتخابات، التحديات والمفارقات. لكن الأمور أصبحت أكثر تعقيداً بعد فوز ترامب بالانتخابات الرئاسية. حاول المديرون التنفيذيون في دويتش بانك فهم كيف أصبح الرئيس الأمريكي المنتخب مديناً لهم بمبلغ 350 مليون دولار،
ألقوا باللوم على التكنولوجيا القديمة للشركة وأقسامها المنعزلة، بالإضافة إلى التأثير الفاسد للأمريكيين. المشكلة الكبرى الآن كانت أن الرئيس الأمريكي شخصياً كان مديناً بمئات الملايين من الدولارات لبنك أجنبي، بينما تمتلك إدارته سلطة هائلة عليه. إذا تخلف ترامب عن السداد، سيكون أمام البنك خياران سيئان: إما مصادرة أصول ترامب الشخصية، أو القيام بتبرع شخصي غير مقصود قد يفسر على أنه محاولة للتأثير السياسي. ولم يكن أي من الخيارين سيضع البنك في صورة إيجابية. الخلاصة: درس في المال والقوة. قصة ترامب ودويتش بانك ليست مجرد قصة مالية، بل هي درس عميق في كيفية تداخل المال والسياسة والسلطة. هذه العلاقة المعقدة تكشف عن الطريقة التي يمكن بها للقرارات المالية أن تؤثر على مسار التاريخ، وكيف يمكن للمصالح الشخصية أن تصبح جزءاً لا يتجزأ من القرارات الوطنية. في النهاية، فإن هذه القصة تظهر لنا أن المال ليس مجرد وسيلة لشراء الأصول، بل هو أداة قوية يمكن أن تغير العالم. وثائق دويتش بانك الداخلية وكشف الحقائق. فضائح دويتش بانك وكشف الحقيقة على يد فالنتين بروكسميث. في أروقة التاريخ المالي الحديث تبرز قصة دويتش بانك كواحدة من أكثر الروايات إثارة للجدل. هذا البنك العملاق الذي كان يوماً رمزاً للقوة والمكانة المالية العالمية تحول إلى مثال صارخ على الانهيار الأخلاقي والمهني. لكن ما لم يكن أحد يتوقعه هو أن الحقيقة حول فساده ستكشف ليس عبر لجان تحقيق أو صحافة استقصائية، بل على يد شخصية غير متوقعة: فالنتين بروكسميث. البداية: حياة مليئة بالتحديات. فالنتين، أو كما كان يعرف بفال، هو ابن زوجة بيل بروكسميث، الرجل الذي كان في قلب العاصفة داخل دويتش بانك. حياة فال كانت مليئة بالصعوبات منذ نعومة أظافره. قضى سنوات طويلة في دور الرعاية بالتبني قبل أن يتبناه بيل ويصبح جزءاً من عائلته، ومع ذلك ظلت حياته مضطربة، حيث عمل بشكل متقطع كموسيقي واعتمد بشكل كبير على دعم والده. لكن كل شيء تغير في اللحظة التي انتحر فيها بيل. بالنسبة لفال، لم يكن الموت مجرد خسارة شخصية، بل كان سؤالاً ملحاً يحتاج إلى إجابة. لماذا اتخذ بيل هذا القرار؟ وما هي الأسرار التي ربما أخفتها تلك الحياة المهنية الطويلة داخل واحد من أكبر البنوك في العالم؟ البحث عن الحقيقة، بداية الكشف. في الليلة التي تلت وفاة بيل، بدأ فال رحلة لا هوادة فيها لكشف الحقيقة. بدأ بالبحث في الكمبيوتر المحمول الخاص بوالده، حيث اكتشف قائمة بكلمات المرور الخاصة به. ومن خلال الغوص في رسائل البريد الإلكتروني الشخصية والمهنية لبيل، وجد فال نفسه أمام أرشيف ضخم من الوثائق التي كشفت الكثير عن الفساد الداخلي في دويتش بانك. ما وجده فال لم يكن مجرد معلومات عادية، بل كان مجموعة من الوثائق التي تسلط الضوء على الممارسات المشبوهة والممارسات التجارية غير الأخلاقية التي كان البنك متورطاً فيها. هذه الوثائق أصبحت مصدر رزق لفال خلال السنوات الخمس التالية، وأيضاً السبب الرئيسي الذي جعل العالم يعرف مدى تورط البنك في أعمال مشبوهة. الضغط على العائلة. زيارة غامضة. بعد يوم واحد من وفاة بيل، زار ممثلون من دويتش بانك منزل العائلة لتقديم التعازي، لكن الزيارة لم تكن بريئة تماماً. أحدهم أبدى اهتماماً مفرطاً بكمبيوتر بيل المحمول، وقام بنسخ محتوياته دون تردد. بالإضافة إلى ذلك، طلبوا من العائلة عدم التحدث إلى الصحافة تحت أي ظرف. بدا الأمر وكأن البنك كان يحاول تغطية آثاره، لكنهم لم يكونوا على علم بأن فال كان قد بدأ بالفعل في فك اللغز. التعاون مع الصحافة. بداية النشر. بعد 5 أشهر من وفاة بيل، اتصل فال بالكاتب الاستقصائي الشهير ديفيد إنريتش، الذي كان يعمل حينها مراسلاً في صحيفة وول ستريت جورنال. طلب فال المساعدة في فرز الكم الهائل من الوثائق التي بحوزته، ومع الوقت ركز إنريتش على وثيقة واحدة بالتحديد، حيث اتهم البنك الفيدرالي الأمريكي دويتش بانك بممارسات تجارية سيئة. عندما نشرت القصة كان التأثير هائلاً.
انخفض سعر سهم البنك بنسبة 3% في يوم واحد، مما أظهر مدى تأثير المعلومات التي تم الكشف عنها. شعر فال بالقوة لأول مرة في حياته، وقرر أن يستمر في البحث والكشف عن المزيد من الأسرار. الأدلة المخفية: العلاقة بين العمل والانتحار. مع الغوص أعمق في الوثائق، اكتشف فال أدلة تربط بين وفاة بيل وظروف عمله المجهدة. وجد رسائل من أطباء بيل تفصل معاناته من القلق الشديد بسبب التحقيقات المستمرة التي كان يخضع لها. كما وجد نسخاً من ملاحظات الأطباء التي تم تعديلها وحذف أجزاء منها بواسطة محامي البنك، مما يشير إلى محاولة واضحة للتلاعب بالمعلومات. بدا أن بيل كان يحمل على كاهله عبء مشاكل البنك، ومع تسارع وتيرة الأخطاء أصبح الضغط أكثر من أن يتحمله. في النهاية لم يعد هناك مهرب. الكشف النهائي: تسليم الوثائق للحكومة. في عام 2019 قرر فال تسليم الوثائق إلى آدم شيف، رئيس لجنة الاستخبارات التي كانت تحقق في تدخل روسيا في انتخابات ترامب. كان فال يعلم قيمة ما بحوزته، ولم يكن على استعداد للتخلي عنه بسهولة. في النهاية اضطر شيف إلى إصدار أمر استدعاء قضائي لإجبار فال على تسليم الوثائق. تلك الوثائق أكدت ما كان يشتبه به الكثيرون منذ فترة طويلة، أن دويتش بانك كان متورطاً في شبكة معقدة من الفساد والإهمال. لكن الأكثر إيلاماً كان أن بيل بروكسميث، الرجل الذي مات بسبب تلك الضغوط، لم يكن مجرد ضحية للبنك، بل كان أيضاً شاهداً صامتاً على انهياره الذاتي. الخلاصة: درس في المسؤولية. في نهاية المطاف لم يكن دويتش بانك هو من قتل بيل بروكسميث، بل كان البنك نفسه ضحية لعقود من الإجرام والغرور والتهور. فالنتين بروكسميث رغم كل الصعوبات التي واجهها أصبح رمزاً للحقيقة والعدالة. لقد أثبت أن حتى الشخص الذي يبدو أقل تأثيراً يمكنه أن يلعب دوراً حاسماً في كشف الحقيقة ومحاسبة الجبابرة. هذه القصة ليست مجرد حكاية عن فساد مالي، بل هي رسالة قوية عن أهمية الشجاعة والمثابرة في وجه الظلم. فالنتين لم يكن مجرد شاهد، بل كان البطل الذي كشف الستار عن واحدة من أكبر الفضائح المالية في التاريخ الحديث. الخاتمة: الرسالة الرئيسية في هذه الفصول هي أن فساد دويتش بانك وغروره وجشعه الجامح قد تسبب في عواقب مدمرة على صناعة التمويل والاقتصاد العالمي، وحتى على الرئاسة الأمريكية. ناهيك عن الموظفين الأفراد في دويتش بانك الذين يعيشون مع هذه الحقائق، يقوم البنك بإعادة الهيكلة ظاهرياً لتجنب تكرار أخطائه السابقة، لكن الأضرار التي سببها لا يمكن إصلاحها. شكراً للمشاهدة. إذا أعجبك الفيديو يرجى الإعجاب والاشتراك في قهوة وكتاب للمزيد من الفيديوهات المشابهة، ولا تنسى ترك تعليق في قسم التعليقات وإخبارنا بما وجدته أكثر فائدة. حتى المرة القادمة، استمر في السعي نحو النجاح.